تتحركون يومياً ضمن أنظمة قوة وضعها الآخرون. هل تدركون وجودها؟ هل تفهمون القوة؟ هل تعون أهميتها؟ غالباً ما نتحاشى الحديث عن القوة، وهذا ينطبق بالأخص على الحياة المدنية، أي طريقة عيشنا المشترك في المجتمع. ففي الديمقراطية تكمن القوة في الشعب ببساطة. يبدو أي كلام إضافي عن القوة ومن يملكها مقززاً قليلاً وربما شريراً، لكن القوة ليست خيراً أو شراً جوهرياً أكثر من النار أو الفيزياء. إنها مجرد حقيقة قائمة. إنها تحكم أداء كل حكومة وتحدد من يضع القواعد. لذا إتقان فهم القوة ضروري لتكون مؤثراً ومحترماً ومحمياً من الاستغلال. سنتناول في هذا الدرس مصادر القوة وكيفية ممارستها وما يمكنك فعله لتكتسب نفوذاً أكبر في المجال العام. لنبدأ بتعريف بسيط. القوة هي إمكانية التأثير على الآخرين ليقوموا بما تريده منهم، وهذا يتجلى طبعاً في كل جوانب الحياة، من العائلة إلى العمل وعلاقاتنا. تركيزنا هنا على المجال المدني، حيث القوة هي القدرة على توجيه المجتمع نحو اتخاذ القرارات والإجراءات المرغوبة. لهذا توجد 6 مصادر رئيسية للقوة المدنية. أولاً، القوة البدنية والقدرة على استخدام العنف، فالسيطرة على أدوات القوة سواء بيد الشرطة أو الميليشيات هي القوة في أبسط صورها. المصدر الثاني الأساسي للقوة هو المال، فالثروة تمنح القدرة على شراء النتائج، بل شراء أي شكل آخر من أشكال القوة تقريباً. يأتي الشكل الثالث من القوة من سلطة الدولة والحكومة. هنا يستخدم القانون والبيروقراطية لإلزام الشعب بالقيام أو الامتناع عن أفعال محددة. في الأنظمة الديمقراطية يمنح الشعب الحكومة سلطتها عبر الانتخابات. أما في الديكتاتوريات فنفوذ الدولة ينبع من التهديد بالقوة لا من رضا المحكومين. النوع الرابع من النفوذ هو الأعراف المجتمعية، أو ما يعتبره الناس مقبولاً. لا تمتلك هذه الأعراف البنية المركزية للحكومة، بل تعمل بطريقة أكثر سلاسة من شخص لآخر. تستطيع هذه الأعراف بالتأكيد دفع الناس لتغيير سلوكياتهم، بل وتعديل القوانين. تأملوا كيف تتغير اليوم الأعراف المتعلقة بالمساواة في الزواج. يكمن الشكل الخامس للقوة في الأفكار، ففكرة ما كالحريات الفردية أو المساواة العرقية تستطيع أن تولد قوة هائلة إذا حفزت عدداً كافياً من الناس لتغيير قناعاتهم وأفعالهم. المصدر السادس للقوة هو الكثرة، أي تجمعات كبيرة من البشر. تخلق الحشود الصاخبة نفوذاً عبر التعبير عن اهتمام جماعي مكثف وعبر تأكيد الشرعية. تأمل الربيع العربي أو نشأة حزب الشاي، فالجماهير مهمة. هذه هي المصادر ال6 الأساسية للقوة، وهي ما تحدد مفهومها. لننتقل الآن إلى كيفية عمل القوة. هناك 3 قوانين مهمة تستحق التدقيق. القانون الأول: القوة ليست جامدة أبداً، بل إما تتزايد أو تتلاشى في الساحة المدنية، وبالتالي إن لم تبادر أنت لتكون فاعلاً فستكون مفعولاً به. القانون الثاني: القوة كالماء، تتدفق في مجرى الحياة اليومية. أما السياسة فهي فن توجيه هذا التيار نحو وجهتك المفضلة، وصنع السياسات محاولة لتجميد هذا التدفق وتثبيته، فالسياسة هي قوة مجمدة. القانون الثالث: القوة تتزايد، فالمزيد من القوة يولد قوة إضافية، وينطبق الأمر ذاته على انعدام القوة. وحده تطبيق القانونين الأول والثاني يحول دون وصول هذا القانون الثالث إلى احتكار فرد واحد لكل السلطة. ما هي الضوابط التي نضعها لمنع حفنة من الأشخاص من احتكار السلطة، ولضمان عدم تمكنهم من تكريس امتيازاتهم عبر سن القوانين؟ هذا هو جوهر الديمقراطية، ويمكن ملاحظة هذه القوانين في أي حدث إخباري. العمال ذوو الأجور المنخفضة يتكتلون للمطالبة بزيادة الأجور. تسعى شركات النفط جاهدة للحصول على موافقة لخط أنابيب ضخم. الأزواج المثليون يطالبون بالحق القانوني في الزواج. الآباء في المدن يطالبون بقسائم مدرسية. سواء كنت مؤيداً لهذه المساعي أم لا، فإن تحقيق أهدافك يتوقف على براعتك في استخدام القوة. وهذا يقودنا في الختام إلى كيفية اكتسابك المزيد من النفوذ في المجال العام. من المفيد هنا التفكير بمنطق محو الأمية، فالتحدي الذي يواجهك هو إتقان قراءة القوة وكتابتها. قراءة القوة تعني الانتباه إلى أكبر عدد ممكن من وثائق القوة، لا أعني الكتب وحدها، بل رؤية المجتمع ككل على أنه مجموعة من الوثائق.
هل أنت مستاء من الأوضاع في حرمك الجامعي أو مدينتك أو بلدك؟ ارسم خارطة توضح من يمتلك أي نوع من السلطة وكيف تتوزع هذه السلطات ضمن الأنظمة القائمة. حاول أن تفهم بعمق لماذا آلت الأمور إلى هذا الشكل، من المسؤول عن هذا الوضع، ومن المستفيد من بقائه كما هو. تعلم من الاستراتيجيات التي وظفها آخرون في مواقف مشابهة. هجوم مباشر أم مراوغة؟ التحالفات أو السلطة الكاريزمية؟ اقرأ لتتعلم كيف تكتب. لصياغة القوة يجب أن تؤمن أولاً بحقك في إحداث التغيير، وأنك صانع قرار، والحقيقة أنك تتمتع بهذا الحق. كما هو الحال في أي كتابة، ستتقن التعبير عن الذات والتحدث بصوتك الخاص. نظم أفكارك ثم نظم الناس. تدرب على بناء التوافق وإدارة النزاعات، فمثل الكتابة الممارسة هي المفتاح. تتاح لك كل يوم فرصة لممارسة ذلك داخل مجتمعك وخارجه. ضع أهدافاً ثم تطلع لأهداف أسمى. لاحظ الأنماط واكتشف ما يجدي نفعاً. تأقلم ثم كرر. هذا هو جوهر المواطنة الفاعلة. في هذا الدرس الموجز بحثنا في منشأ القوة المدنية وكيفية تفعيلها وما بوسعك فعله لاستخدامها. يبقى السؤال الأهم: ما هو الدافع وراء السعي للقوة؟ هل أنت تريدها لتحقيق فائدة عامة أم لمصلحتك الخاصة فحسب؟ هل مقاصدك مؤيدة للمجتمع أم ضده؟ هذا ليس سؤالاً عن التخطيط، بل عن الجوهر الشخصي، وهذا موضوع لدروس أخرى. لا تنسى، القوة بالإضافة إلى الأخلاق تصنع مواطناً عظيماً، ولديك القدرة لتكون كذلك. هل أنت مستعد لمواصلة التعلم؟ شاهد مقاطع الفيديو هذه إما لتحدي ما تعتقد أنك تعرفه أو لمعرفة المزيد عما لا تعرفه. اشترك وكن فضولياً.